غادي نديرو الحل ديال التمارين اللي عطيتكم في الانسترومونطاسيون، يعني في الموديول ديال الانسترومونطاسيون اندستريال. نبداو بالتمرين الأول. دونك التمرين الأول شنو تيقول؟ soit un réservoir ouvert d'eau densité de 1 gramme par centimètre cube à 20 degrés C. أول حاجة نوقفو عند هاد الدونسيتي هادي، راه ما تيقصدوش بها لا دونسيتي ولكن كيقصدو بها لا ماس فولوميك. غنديرو واحد التذكير صغير. شناهي لا ماس فولوميك؟ دونك لا ماس فولوميك ديال شي ليكيد ولا شي غاز ولا شي حاجة بحال هكا، دونك هي الكتلة ولا لا ماس ديال واحد الفوليوم معين من هداك لو ليكيد مقسوم على هاد الفوليوم هذا اللي قلنا، و لونيتي ديالها وحدة القياس ديالها هي الكيلوغرام بار متر كوب. هي في التمرين غتلقاهم عطاوها بالغرام بار سنتيمتر كوب. باش نحول من الغرام بار سنتيمتر كوب للكيلوغرام بار متر كوب، دونك 1 غرام بار سنتيمتر كوب هو 1000 كيلوغرام بار متر كوب. ممكن تلقاو هاد النتيجة هادي ساهلة في الحساب. دونك عندك 1 غرام هو 10 أس ناقص 3 كيلوغرام، و1 سنتيمتر كوب هو 10 أس ناقص 6 متر كوب. دونك كتطلع ديك 10 أس ناقص 6 الفوق غتولي 10 أس 6 ضربوها في 10 أس ناقص 3 تبقى ليكم 10 أس 3 أو 1000. دونك هي هادي 1 غرام بار سنتيمتر كوب هي 1000 كيلوغرام بار متر كوب. أما لا دونسيتي راه هي معندهاش وحدة، هي لا ماس فولوميك ديال شي ليكيد على لا ماس فولوميك ديال الماء. نكملو التمرين. On mesure le niveau de le réservoir via un capteur de pression relative avec le côté haute pression ayant une prise en bas du réservoir. هنايا عاوتاني غنوقفو هنايا نديرو واحد لو بتي رابيل. دونك باش كنهضرو على لا بريسيون نقدرو نقولو لا بريسيون relative نقدرو نقولو لا بريسيون absolue. شنو هو الفرق بيناتهم؟ دونك لا بريسيون relative كتعبر لا بريسيون اللي كاينة فقط، يعني مثلا بحال فهاد لو كا قالك لا بريسيون relative في لو ريزيرفوار، يعني الضغط اللي كيمارس هداك لو ليكيد على لو كابتور اللي كاين لتحت، اللي كاين لأنه قالك لا بريز هوت بريسيون est en bas du réservoir، يعني كيعبر بحال قلتي لا شناهي لا بريسيون؟ هي لا فورس على لا سيرفاس، يعني ديك لا فورس اللي كي ابليكي لو ليكيد على ديك لا سيرفاس، هادي لا بريسيون relative. لا بريسيون absolue هي لا بريسيون relative زيد عليها لا بريسيون اتموسفيريك، لأن دائما أي ضغط عبرتيه، يعني أي ضغط عبرتيه راه كاين الضغط الجوي زايد من فوق منه. دونك هنا فاش ندخلو في بعين الاعتبار داك الضغط الجوي، فاش كنهضرو عليه هو لا بريسيون اتموسفيريك، كنهضرو في هاد الحالة على لا بريسيون absolue. l'unité de mesure ولا الوحدة القياس د لا بريسيون هي الباسكال، وبعض المرات كيخدمو بالبار. دونك ان بار هي 10 أس 5 باسكال، و لا بريسيون كيما قلنا هي لا فورس على لا سيرفاس. دونك إلا كانت لا فورس بالنيوتن و لا سيرفاس بالمتر كاري كتعطيني لا بريسيون اون باسكال. هنا غنجيو للعلاقة اللي غادي نستخدمو بزاف في هاد التمرين وفي التمارين اللي جاية، هي أن لا بريسيون اون باسكال هي لا ماس فولوميك بالكيلوغرام بار متر كوب في جي، لا كونستانت جي غرافيتاسيونيل هي شدة التقالب في لا هوتور بالمتر. نرجعو للتمرين. دونك هنا قالك le capteur de pression a une étendue de mesure de 0 à 100 kilopascal relatif، يعني راه تيعبر لا بريسيون relative كيما قلنا، يعني المينيموم اللي كيعبر هو 0، ريزيرفوار خاوي 0، والماكسيموم إلا كان ريزيرفوار عامر هو 100 كيلو باسكال. وهنايا حنا الهدف ديال هادشي هو نعبرو لو نيفو. دونك هاد العلاقة اللي قلت دابا ديال لا بريسيون كتساوي لا ماس فولوميك في الجي في لا هوتور، كتمكنني أنني بان كابتور اللي كيعبر لا بريسيون نعرف شحال هو لو نيفو ديال لو ريزيرفوار. وهنايا الكابتور ما تعطيش دونك ما تعطينيش لا بريسيون، ولكن تعطيني واحد التيار، وداك التيار كيعبر على ديك لا بريسيون. دونك الا كانت لا بريسيون مينيمال زيرو راه كيوافقها واحد التيار ديال 4 ملي امبير، وإلا كانت ماكسيمال يعني الماكسيموم اللي كيعبر اللي هو 100 كيلو باسكال كيخرج ليا واحد التيار ديال 20 ملي امبير. وهنايا عطاونا في لي دوني لا بريسيون اتموسفيريك est en moyenne
101,3 kilopascal. Question A. Quel est le niveau maximum de liquide que l'on peut mesurer avec un tel dispositif دائما à 20 degrés C. دونك هنا الجواب غادي نستعملو العلاقة اللي هضرنا عليها دابا اللي هي لا بريسيون هي رو في جي في اش. دونك لا بريسيون كتكون ماكسيمال فاش يكون لا هوتور ماكسيمال. دونك هنا لو ماكسيموم دو هوتور اللي نقدر نعبر هو اللي كيوافق الماكسيموم دو بريسيون اللي كيقدر يعبر هاد الكابتور هذا. دونك عملية حسابية، مننساش نحول من الغرام باغ سنتيمتر كوب للكيلوغرام باغ متر كوب باش تخرج ليا لا هوتور بالمتر. وكنلقاو ان لا هوتور ماكسيمال اللي يقدر يعبر هاد الكابتور هذا اللي كتوافق ديك لا بريسيون ماكسيمال اللي هي الماكسيموم ديال طوندو ديالو اللي هي 100 كيلو باسكال، هي 10,194 متر. Question B. Quelle est la pression mesurée et le courant généré en milliampères si le niveau du liquide est de 4,5 mètres. اللي بغينا نعرفو دابا هو انه الا كان لو نيفو في الريزيرفوار هو 4.5 متر، شحال هي لا بريسيون اللي كيعبر هذاك لو كابتور، و شنو هو التيار اللي غادي يخرج ليا كوم سينيال. يعني نبداو بلا بريسيون اللي كيعبر. كنا غنخدمو بنفس العلاقة اللي هي بي كتساوي رو في جي في اش. انا عارف اش هي 4.5 متر، دونك عملية حسابية بسيطة كيمكن نعرف شحال هي بي. نلقاوها هي 44,145 باسكال. دابا بغينا نعرفو شحال هو التيار اللي كيوافق هادشي هذا. دونك هنا اللي كنعرف على هاد لو كابتور انه فاش تيعبر المينيموم ديالو اللي هو زيرو كيعطيني تيار ديال 4 ملي امبير، فاش تعبر الماكسيموم ديالو اللي هو 100,000 باسكال كيعطيني تيار ديال 20 ملي امبير. غنفترض هنا ان هاد الكابتور كيشتغل بواحد الشكل اللي هو لينيير اللي هو خطي، اون ريبونس لينيير. هنا غادي نلقى معادلة ديال المستقيم وغنعوض لا بريسيون ديالي اللي عندي دابا اللي لقيتها اللي هي 44,145، وغنعرف شحال هو التيار اللي كيعطي في هاد الحالة هادي. دونك هنا معادلة المستقيم راه بسيطة. دونك ا راه هي المعامل الموجي هي دلتا إيكغيك على دلتا إكس، التغير ديال المحور ديال لي زيكغيك على التغير ديال المحور ديال لي زيكس، و بي راه كناخدو واحد القيمة اللي هي باينة بحال مثلا فاش تكون لا بريسيون زيرو راه كتعطيني تيار 4 وكنلقى بي. دونك كنلقاو المعادلة ديالنا هي إي يساوي 16 أس ناقص 5. صلحو هنا عفاكم. دونك 16 أس ناقص 5 ماشي 10 أس 5، 10 أس ناقص 5. ومن بعد ما لقيت هاد المعادلة اللي بقى ليا هو انني نعوض لا بريسيون ديالي اللي هي 44,145 اللي كتوافق لا هوتور ديال 4.5 متر، نعوضها في هاد ليكواسيون كنلقى التيار ديالي اللي هو 11,063 ملي امبير. La question C. Si le capteur de pression avait été un capteur de pression absolue ayant une étendue de mesure de 200 kPa, quel serait le niveau maximum mesurable à 20 degrés C. Donc هنا مبقيناش نخدمو بالكابتور ديال لا بريسيون ريلاتيف، ولكن ولينا نخدمو مع كابتور دو بريسيون ابسولو، يعني خصنا ناخدو بعين الاعتبار لا بريسيون اتموسفيريك. دونك ليطوندو هنايا هي 200 كيلو باسكال، يعني الماكسيموم اللي كيعبر هو 200 كيلو باسكال. دونك هنا بالنسبة لهاد الماكسيموم هذا هو اللي غادي يعطيني شناهي لا هوتور ماكسيمال اللي كيعبر. عاوتاني هنا بعملية حسابية بسيطة كنلقى أن لا hauteur هي 10,06 متر. Question اللي موراها. Avec ce capteur de pression absolue, quelle serait la pression mesurée et le courant généré en milliampères si le niveau du liquide était de 4,5 mètres. نفس السؤال اللي كان من قبل. هو دابا عندي ان كابتور دو بريسيون ابسولو، خصني دائما نبقى ناخد بعين الاعتبار لا بريسيون اتموسفيريك. ثاني هنايا كنديرو الحساب كنلقاو لا بريسيون ابسولو اللي كتوافق اون هوتور ديال 4.5 متر هي 145,445 باسكال. بغينا نعرفو دابا شحال ديال التيار كيعطيني هاد لو كابتور فاش كيكون تيعبر هاد لا بريسيون اللي هي كتوافق هاد لا هوتور ديال 4.5 متر. نفس الشيء كنعتبر ان الكابتور عنده اون ريبونس لينيير، كنلقى المعادلة المستقيم اللي
كيتصرف على حساب هاد لو كابتور هذا، وكنعوض وكنلقى لو كورون ديالي. في هاد الحالة غادي نلقاوه هو 15,636 ملي أمبير. السؤال الآخر: si la pression atmosphérique augmente de 5 kilopascal, quelle serait l'erreur relative de la mesure 4,5 mètres avec le capteur de pression absolue? Répétez le calcul avec le capteur de pression relative et expliquez la différence. Donc هنا قالك أن la pression atmosphérique تزاد فيها واحد شوية، مطلوبنا نحسبو l'erreur اللي غادي توقع بالنسبة لنفس المسور ديال 4.5 متر بالنسبة للكابتور ديال لا بريسيون ابسولو، وغنعاودو نشوفو الكابتور د لا بريسيون ريلاتيف واش تا هو فيه شي ايرور ولا لا. غنديرو واحد التذكير هنايا. فاش نقولو ليغور ريلاتيف كنقصدو ليغور اللي عندها علاقة بهاديك لا ميزور، هذاك القياس اللي درنا شنو هو نسبة الخطأ اللي كاينه فيه. دونك هنا ليغور ريلاتيف هي ليغور ابسولو ديال داك الكابتور مقسومة على لا ميزور، القيمة ديال ديك لا ميزور اللي هي في هاد الحالة ديال هاد التمرين هي تنهضرو على الميزور ديال 4.5 متر. دونك هنا إلا طلعت لا بريسيون اتموسفيريك ب5 كيلو باسكال، شحال غادي يكون الارتفاع الحقيقي اللي كنعبرو إلا احتفظنا بنفس لا ميزور دو بريسيون ديال قبيلة اللي هي 145,445. غنستعملو نفس الفورمول ديال لا بريسيون ابسولو، ومنساوش نزيدو ديك 5 كيلو باسكال على القيمة ديال لا بريسيون اتموسفيريك، ونلقاو لا هوتور ديالنا في هاد الحالة غنلقاوها هي 3.99 متر. دونك هنايا ليغور هي ليغور ابسولو اللي هي 4.5 ناقص 3.99، يعني لا فالور تيوريك ناقص لا فالور ميزوري ريالمون. بما اننا كنهضرو على ليغور غولاتيف لهاد لا ميزور، غنقسمو على القيمة ديال هاد لا ميزور اللي هي ديال 4.5 متر، وغنلقاو اون ايغور ديال 11.33%. اما بالنسبه للكابتور ديال لا بريسيون ريلاتيف، فهاديك لوغمونطاسيون في لا بريسيون اتموسفيريك ما تاثرش عليه لانه اصلا ما تيعبرش لا بريسيون اتموسفيريك، بالتالي غنقراو نفس القيمه. دونك ليغور اللي كاين عنده هو 0 كوم ايغور ريلاتيف. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد التمرين. التمارين الاخرى كلها يعني هي ما كتشابهش ولكن في نفس الوقت كتشابه، يعني كل تمرين كتلقاه كيهضر على ان تيب دو كابتور، يعني ولكن قبل ما تجاوب على التمرين كيخصك تعرف القاعده ولا لا لوا فيزيك اللي كيتبع هذاك لو كابتور. دونك كل تمرين غادي نبقاو قبل ما نبداو فيه نعطيكم ان بتي رابيل على لا لوا فيزيك واللي كيستطيع من خلال هذاك الكابتور يدير دوك الحسابات ديالو. وهذا في الحقيقه هي الصعوبه ديال هذا الموديل، انه ميمكنلكش نتا تعرف كاع لي لوا فيزيك كاملين. دونك غادي نحاولو نشوفو لا ماجوريتي، يعني الحوايج اللي هما كيتستعملوا بزاف. دونك حاولوا نتوما في هاد الفتره هادي تشوفوا دوك التمارين اللي عندكم ياك، راه غتلقاوهم دونك راه عندكم، وسينو اللي ما عندوش راه غيلقاهم اون بي دي اف هنايا في لا ديسكريبسيون ديال هاد الفيديو هذا، يقدر يتيليشارجيهم. حاولوا تبداو تخرجوهم، حنا غادي نبقاو نصحو كل مره واحد حتى نكملوهم كاملين.